محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ضيفنا الكريم فضيلة الشيخ محمود شحات أنور، إمام القراء وسفير جمهورية مصر العربية والأزهر الشريف، نرحب بكم باكستان حكومة وشعبا أرض السلام والإسلام وأرض المحبة والوئام، أرض العلم والعلماء وأرض المودة والإخاء، ونرحب بكم في هذه الليلة المباركة جامعة قاسم العلوم، أساتذة وعلماء ومشايخ وطلابا ومنسوبين ومحبين. ضيفنا العظيم، إن لباكستان حكومة وشعبا علاقات ودية مع دولة شقيقة جمهورية مصر العربية، أرض الحضارات وأرض الإسلام وأرض القراء وأرض الإمام الشاطبي وأرض الأزهر الشريف. لقد زار باكستان عام 1973 وفد رفيع المستوى من الأزهر الشريف برئاسة الشيخ محمد الفحام شيخ الأزهر رحمه الله، وزار الوفد والدي شيخ الإسلام مفتي محمود رحمه الله، مفتي أعظم باكستان وشيخ الحديث في هذه الجامعة العريقة ومؤسس وفاق المدارس العربية في باكستان، وحينما كان حاكما لإقليم خيبر بختونخوا. وأنا حضرت بعض لقاءات هذه الزيارة ولا زالت ذكرياتها العطرة عالقة بذهني. وقبل ذلك عام 1967 أقيم مؤتمر اتحاد قراء العالم في باكستان، ومثل جمهورية مصر العربية وفد من مشايخ القراء وأساطين الإقراء، وعلى رأسهم الشيخ محمود خليل الحصري والشيخ محمد صلاح الدين والشيخ عبد الباسط عبد الصمد رحمهم الله أجمعين. وزار الوفد ورحب بهم والدي رحمه الله بكلمة ترحيبية في أمسية قرآنية عطرة في قلعة قديمة بملتان الذي أناخ عليه محمد بن قاسم الفاتح لبلاد السند وملتان. وكما زار والدي رحمه الله مع ثلة من العلماء جمهورية مصر العربية، وشارك في عدة مؤتمرات بدعوة من حكومة مصر والأزهر الشريف، والتقى بالرئيس جمال عبد الناصر رحمه الله وبعلماء الأزهر الشريف والأدباء والمفكرين. وأنتم اليوم بزيارتكم الميمونة تحيون ذكرى أسلافكم وتمشون على خطاهم وتوثقون أواصر المودة وأخوة الإيمان والقرآن. ضيفنا الكريم، إن آلاف المدارس العربية والمعاهد القرآنية تحت نظام وفاق المدارس العربية وتحت مظلة جمعية علماء الإسلام باكستان التي أسسها والدي رحمه الله مع نخبة من العلماء الربانيين، تخدم العلوم الشرعية والعلوم القرآنية، ويدرس فيها ما يقارب 3 ملايين طالب وطالبة في جميع أنحاء باكستان، وبعد تخرجهم يخدمون الإسلام ويدعون إلى الله على بصيرة في جميع أرجاء العالم وأقطارها. ونحن اليوم نقود المسيرة على بينة وهدى، فمرحبا بكم مرة أخرى في رحاب هذه الجامعة، وشكرا لكم على تلبية الدعوة. حللتم أهلا ونزلتم سهلا بين أهلكم ومحبيكم، وكتب الله خطواتكم وسجلها في ميزان حسناتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.